أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وربك أعلم بالمفسدين وربك أعلم بالمفسدين وربك أعلم بالمفسدين. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله يسعون في الأرض فسادا. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله يسعون في الأرض فسادا. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله يسعون في الأرض فسادا. إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد. فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ولا تعثوا في الأرض مفسدين ولا تعثوا في الأرض مفسدين ولا تعثوا في الأرض مفسدين ولا تعثوا في الأرض مفسدين. إن الله لا يصلح عمل المفسدين. إن الله لا يصلح عمل المفسدين. إن الله لا يصلح عمل المفسدين. واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. ما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. ما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. ما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم.